قوة اليقين. نهاركم سعيد. قوة اليقين شو ما حكيت عنها، قديش ما شرحت عنها، بتضل هي الحقيقة الثابتة الصعب شرحها. بدك تعيشها، بدك تفعلها عندك، بدك تفعليها. بدنا نكون نحن صانعين فكرة، ميقنين فيها، عايشينها، متغلغلين ليحصل الأمر. يقين بأي أمر في الحياة يحصل. طبعا اليقين هو أعلى مرحلة بالتصديق. يعني خليني أقول كذب كذبة وصدقها، معلش، إذا الكذبة إيجابية وإذا بتخدم حياته ما بتأذي حدا، كذب الكذبة وصدقها. أنا مريض؟ لا، أنا بكذب على حالي، بقول أنا ماني مريض، أنا سليم، أنا صحتي ممتازة. بأكدها يوم 2 3 10 لترسخ، لتصير قاعدة يقين، يقين ثابت غير قابل للدحض. الصحة بتلحق اليقين، الحالة الجسدية والحالة النفسية بيلحقوا يقين. الحقيقة أكثر من هيك، في عندي قصة صغيرة بدي شاركها معكم، ما بتفاجئني لكن كتير بوقف عندها. يمكن إلها عمر الحالي أكثر من 10 سنين. مرقت معي مريضة عاجزة، أو تقرر إنها عاجزة. راجعت أكثر من طبيب، وأكثر من طبيب قالوا بدها عملية ديسك، بدها عملية بالفقرات، بدها وضع براغي، أو إنها غير قابلة للمشي نهائيا، بدها تقعد على كرسي متحرك. السيدة كبيرة شوي بالعمر، يعني كانت حوالي 68 بأثناءها. بريف، ساكنة بريف بعيد بينقطع أثناء الثلج، وأثناءها كان ثلج، كانت شتوية وثلج عندهم بالمنطقة. وخلص يأسوا، لا قادرين ماديا يعملوا العملية، ما خلوا طبيب بالمنطقة بالمحيط، فيأسوا. وأحيانا الحالة المادية بتحكم. يجي يوم بالثلج، طبعا أنا بعرف القصة بعدين، بيكون في سائق تريكس عم يفتح طريق للضياع، عم يفتح طريق مشان العالم تطلع وتفوت. بيريح عند هذا البيت، عند صاحب هذا البيت، بيت السيدة اللي رح أحكي قصتها. بيريح ليشرب كاسة شاي. بيسألوا سائق التريكس للشخص ليش أنت مهموم؟ خير شاركني. بتعرفوا أهل الريف بسيطين وبيحكوا قصصهم لبعضهم. بيقول له مرتي مريضة من كذا سنة وعاجزة، وأنا الحقيقة تعبت ومليت وخسرت كتير، وما عاد قادر أنا أصرف على هذا الأمر، وما بعرف كيف بدنا نكفي هالحياة. مسطحة بالتخت على طول. سائق التريكس من منطقة تانية بس سمعان عني، بيقول له أنا سمعت بدكتورة بتعالج هذا النوع المستعصي من أي مرض بدون عمليات، بدون أدوية، بتقنيات جديدة، وكانت لسه العالم ما بسوريا ما أنا متقبلتها يعني. بيقول له سمعت عنها، وسمعت إنه في كتير حالات كانت مستعصية وشفت. طبعا إن شاء الله أكون هالقد. هذا حديث سائق التاكس. من الشباك بتسمع المريضة. طبعا زوجها رد عليه مباشرة، قال له مليت من الدكاترة ومن العلاج ومن الروحة والجي وماني ناوي أخذ محل. لكن المريضة بتسمع، بتعشش الفكرة بذهنها. تطلب من زوجها بعد ما بيروح سائق التريكس، تطلب من زوجها يجيبها لعندي. بيعتذر، مو إمكانياته، وبيرفض، إنه ما عاد له قناعة، ما في شي رح يمشي. عملية وتركيب براغي وكل هذا ما في ثمن العملية، وانتهى. يوم 2 3 السيدة عم تبكي كل يوم. بحن صهرة خطيب بنتها، بحن وبيقول لها إذا كان علاجك عندها أو بريحك إنك تجربي فأنا رح أخذك لعندها. بيتواصلوا معي، بعطيهم موعد على 11. إجرة السيارة اللي بدها تطلع على هاي المنطقة بأيام الثلج غالية، بيتبرعوا لها صفورتها وبيحملوها 2 شباب، بيحطوها بالسيارة وبينزلوها. بيوصلوا لعندي قبل الموعد
نص ساعة بيتصلوا فيني إنه نحن قدام العيادة. طبعا أنا كنت أعطي مواعيد بعد 11. كان عندي مراجعة بالمشفى، عندي مريض عم تابعه. فقلت لهم الطقس سيء جدا، يعني انتوا ليش جايين بكير؟ قالوا وصلنا ننتظرك بالسيارة. أنا على 11:10 وصلت على الحارة، وصلت بالتزامن مع سيدي ساكنة بالحارة، يعني دخلت سيارتي وسيارتها بنفس التوقيت على الحارة. نزلنا سوا من السيارة، صهورتها بيقولوا لها ليك الدكتورة اجت، لأن صفت جارتي قبلي باتجاههم. قالت لهم مو هي الدكتورة. أنا نزلت من السيارة بتقول لهم هاي الدكتورة. طبعا هي مو شايفتني أبدا قبل، وما كان في وسائل تواصل اجتماعي، يعني أنا ما كنت على الفيس أو على اليوتيوب أو على أي وسائل تواصل، ما كانت شايفتني، ما عندها هيك تقنيات. بيقولوا لها كيف عرفتيها؟ بتقول لهم عرفتها. طبعا وصلت، نزلوا وراي، حملوها، نزلوها، قعدوها عندي بغرفة المعاينة على الكرسي، وراحوا هني على غرفة الانتظار. أهلا وسهلا مدام، تفضلي شو مشكلتي؟ بتبلش لي بمشكلتها. طلع عمر المشكلة عندها 9 سنين. 9 سنين وهي عم تعاني من آلام الظهر لحتى وصلت لمرحلة عاجزة سببها رمية قديمة، وقعت على الحوض، صار عندها ربط على العمود الفقري، أسفل العمود الفقري. شوي شوي، وتعرفوا مشاكل العمل بالريف، عجزت تماما نتيجة مراجعة أطباء وفحص، وحقيقة متضرر العمود الفقري عندها، وما كان لها حل برأي الأكثرية إلا العملية، وما في إمكانية. عم تشرح لي حالتها، ووصلت لمرحلة قالت لي اجى سائق تريكس وحكى لنا عنك، ومن وقتها أنا بشوفك بمنامي كل يوم. هي عم تشوفني بمنامها كل يوم بشكلي تماما، يعني عرفتني مجرد ما نزلت من السيارة قالت لي لأني أنا كنت عم شوفك بمنامي كل يوم، عم شوفك بهذا الشكل، شوفك بجي لعندك بصح بتعالجيني بصح. طبعا الحديث يعني مسؤولية كبيرة، وعمل لي خشية، وأنا أخشى من هذا الكلام الكبير، أتمنى أكون أستحقه. هي وعم تحكي وصلت لمرحلة بدها تقلي كيف ما كانت قادرة تقوم، تشرح لي، قامت وقفت. أنا سكتت تماما. قامت وقفت ومشت، قالت لي أنا هيك ما كان فيني أمشي. أنا لحد هاي اللحظة ما دقرتها، ما بلشت بالعلاج، أنا مجرد عم بسمع لها. قامت وقفت ومشت، فأنا قمت وقفت ومشيت معها، بدي إياها تضل عم تمشي بدون ما تشعر. وصلت، مشينا بالتوازي، وصلت على باب غرفة المعاينة، فتحته، طالعتها، لفينا على غرفة الانتظار، وهي عم تمشي مشعرانة بحالها. وصلت بنتها وصهورتها نخوا على الأرض. إنه شو هذا؟ قعدوا البكي. اشرت لهم اتركوها. عم تمشي بعدها، وصلت على غرفة الانتظار وشافت رد فعل اللي معها، انتبهت إنها عم تمشي، فقالوا لي شو عملتي لها؟ أقسمت بالله إني أنا ما عملت لها شيء، وإني لا بلشت العلاج ولا أخذت إيدها ولا عملت أي شيء. أنا مجرد كانت هي عم تشرح لي حالتها وعم بسمعها، وحصل اللي حصل. وقلت لهم من باب الأمان رجاء تنقل الحادثة بنفس الطريقة. أنا ما قربت صوبها، يعني أنا ما عالجتها، أنا لا أدعي أمر أكبر مني. شو اللي عالجها؟ لا أنفعل. شو اللي عالجها؟ اللي عالجها يقينا. عاشت كم يوم مصدقة ميقنة بإنه رح تشفى عندي بمجرد ما اجت لعندي. فهي شفت يقينا شفاها. برجع بأكد، أنا ما قربت صوبها، ما لقيت، ما مارست أي تقنية عليه. ما كنت متفاجئة مثل ما تفاجئوا أقربائها، لأنه كانت متكررة الحالة عندي كذا مرة، إنه حدا يقن إنه علاجه عندي، طبعا على السمع، على الأخبار اللي بتوصل، وفعلا بتقنيات بسيطة ما هي اللي كانت علاجه، يقينه اللي كان علاجه. هذا الأمر بحذافيره بأمانة نقلته. إذن شو اللي شفى المريض؟ شفاها يقينا. لا أنا ولا حدا بالدنيا بيقدر يشفي شخص
ما بده يشفى. وإذا الشخص بده يشفى ويتعافى بيقينه بيقدر يشفى. نحن أسباب، والمدخل الأول والأخير عند المرض. إذن المغزى اليقين. خلي يقيننا إيجابي، خلي قوي، حاضرة دائما على الرد على أي سؤال، على أي مشكلة. ما عليكم إلا تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. دائما حاضر، بأكد دائما حاضر للرد على أسئلة.